What nostalgia in Hassi after like more than one year. I'm very happy. On est le 23. Le 23 ورانا mars, voilà, 2022. انا رايحين نحطوا التصريح تاع هي كرفان، والاخت هنا اللي ما تخدمش dernière minute راهي paniquée، وهاد الكرفان كاع جابتو في la dernière minute. يا ربي يا ربي. كلش جابتو في la dernière minute بهاد الكرفان، حتى الكاس وحتى المنظمين جابتوه pratiquement في la dernière minute. Voilà، خوها هاوليك حي وصلنا، جابتو في la dernière minute. ياي، hello again، 5 تاع العشيه. اخر التحضيرات تاع تاع هي كرفان. هي كرفان. ان شاء الله يعجبكم الحال، ان شاء الله اللي يحضروا معنا يستمتعوا، اللي ما يحضروش معنا يتابعونا على les réseaux sociaux، نبارطاجيو ال maximum d'informations. Yeah. Les préparatifs تاع هي كرفان. Les coulisses كي كنتي تشري في الادوات، عبري لي على شعورك. القضية واعرة. Trouvé شحال؟ قد قد 8. 8، très bien. So yeah, رانا في le jour J, le 26 mars 2022, and we're doing it. Let's see. Networking session. Yeah. ما هو شعورك سلمى؟ Like to the last minute we weren't sure بلي things are going to إن شاء الله، إن to شاء الله. happen, and now we're شاء الله. seeing like I'm the food. confused. Yeah. I'm nervous and happy. Happy. Excited. Oh. Curious. Curious, yeah. Curious. What else? Yeah, stressé. إيه، قلتها. اه yeah. كلش. كلش، voilà، فوضى الحواس، فوضى الحواس، بينك احلى مستغانمي. Il est 6h, 6h شحال، 6h20. Voilà, on est le 26 mars 2022. هاي ليك سلمى بكوش، هذا وين خرجنا من هي كرفان. Merci beaucoup صلوح. Here is our speaker راضية and here is me. مسكينة بين stage و jamais. Voilà، سلمى، عبري لي عن شعورك. والله راني crevée دوكا. ومن بعد تعبري عن دير الشعور. قهوة كحلة وتهضر معاك، انا نقول لك في la recette. السلام عليكم. Alors, on est امينه. le شحال؟ Le 27 mars. On est le 27 مارس، راهي 12. 12 ورانا نتمشاو رايحين نفطروا. نتغداو. And guess what، رانا نتمشاو في البلاصة وين بدات امينه la carrière تاعها. بديت انا la carrière تاعي، exactement في هاد البيرو هنايا، هدايا في الريد وينكس، وين j'ai partagé شغل Des moments agréables. Oui، خاصة مع صديقتي ورفيقة الدرب. عباك بلي تصويرتنا راهي ما كاينش احنا نقول لك، ولا غير الصباح تفكرتها بلي le dernier jour تصورنا تصويره، voilà. L'équipe رانا J+1 par rapport هي كرفان. رانا مطرطقين بالعيا. فرحانين. بصح moins de stress, plus de soulagement. Beaucoup de fierté. Et beaucoup de fierté parce que الناس عجبهم الحال. وهذا كما نقولوا كان حاجة بسيطة mais تصنعت بالحب، بالحب. Voilà. نحس انه كان فيها بزاف الحب. ايه، اهم Ingrédient. مكون هي كرفان كان الحب يعني. Voilà. الحب مليح امينه. Oui، انا نحب الحب. انا ثاني. ودوكا كيفاش نقولوا رانا نوجدوا في ال post event. Post event. مازال كاين شوية خدمه، نديرو شوية rapportات، نديرو شوية médiatisation، نفالوريزيو الخدمة اللي اندارت تاع الضياف تاعنا اللي جاونا واللي يعني اللي شرفونا. شرفونا، كثر خيرهم، وبارطاجاو l'expérience تاعهم بالضياف ثاني اللي جاونا، les participants اللي جاونا يعني من كل بقاع، نقدر نقول من كل بقاع الجزائر. المسيلة، الجلفة. الجلفة، عنابة، حاسي مسعود، يعني Alger، ريما. La composition تاع ال club هذيك، Petroleum Club، Society of Petroleum Engineers ورقلا. يعطيهم الصحة على داروا لنا الهول كما يقولوا. هما اللي كيفاش يقولوا حياو العرس. حياو العرس كما نقولوا بقوة، كانوا حاضرين. ان شاء الله نقدروا نزيدوا نديروا حوايج هكذا، ان شاء الله نقدروا نفيدوا هكذا، نقدروا نزيدوا نديروا des événements culturels scientifiques purement la communauté تاعنا، سواء في حاسي مسعود، في Alger، في الجزائر كامل. حنا رانا فرحانين بالك زيادة parce que اول مرة نديرو في الحاسي. في حاسي، شغل événement نقدروا نقولوا عليه كبير مقارنة بواش مالفين نورغانيزيو. Bien sûr كاين بزاف les challenges، بالك هادو يحتاجوا فيديو واحد اخر، يحتاج اعاده مراجعه، يحتاج شوية recul، parce que قد ما نقول نعرف ندير les événements، لا لا، هذا كان ونحتاجوا عفسه واحدة اخرى، نحتاجوا ال feedback. Feedback. ال feedback، yeah. Donc باذن الله واحدة من النقاط اللي راح نديروها في ال post event هي انه ال feedback، ونتمناو ال feedback يكون honnête. Honnête، c'est ça. ما اذا ال négatif كاين قولوا لنا، اذا ال positif كاين قولوا لنا، اذا حاجة نقدروا نغيروها ولا نحسنوها. الهدف تاعنا من ال feedback انه les standards تاعنا نزيدوا. نزيدوا يعلاو. وعلاش لا نزيدوا نديروا des événements. ان شاء الله، ان شاء الله. يكون عندهم impact. هذا ان شاء الله، ان شاء الله. يكون عندهم impact. ما تنساوش تراسلونا، même اذا حبيتوا في LinkedIn، نشرفوا بمعرفتكم، نشرفوا بوجودكم معنا. يعطيكم الصحة، السلام عليكم. وصحة فطوركم. Bye، وصحة فطوركم.